السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني أخواتي الكرام، تتمنى هذا الفيديو يلقاكم بأحسن الأحوال إن شاء الله. اليوم جيت نتكلم على أشنو وقع في المحكمة من خلال الشهود رجاو، ولكن علاش مخلوعين وعلاش مرعودين وعلاش بركين تغوتوا ولا الصحافة وحنا ما ندخلوش كاين الصحافة ولا امالكم ياك ما دايرين حتى شي حاجة، ياك ما كاينش في راسكم العجينة، ياك ما فيكمش الدخل، علاش خايفين؟ تنعرف انا اللي معقول ما يخافش يدخل بالعلال والروس مهزوز. ها وراه صافي القضية فائنه، داكشي علاش خايفين. تنعرف اللي يشهد بالاول يشهد في الثاني، ولكن القضية فائنه والقضية فيها الدغل. راه خلاتها مات كنزه، راه قالت لك مات المشغلة ما خلات على من دارت باش حتى شي واحد ما يشهد. الكلام اللي قلته في الاول في النيابة هو اللي تبقاو عليه وصافي وسالينا وصافي. ومول الطاكسي فين كي مول الطاكسي اللي كنا نشكرو فيك وكنا انت وانت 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 انت وليتي منهم نيت، وليتي خايف تقول الشهادة ديالك ديال الحق. ولكن راه ربي كبير وان شاء الله غادي ينصف كنزه مسكينه اللي معذبة وكلها ولات pièces détachées، ما بقى فيها مسكينه حتى عظم صحيح. يعني على هاد الحساب هذا راه كانت بغات تقتلها. هادشي راه بان ليا انا راه فيه القتل. هادشي كيفاش السيدة ولا كلشي مهرس، راه لا حول ولا قوة الا بالله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اخوتي اخواتاتي، وانتم مالكم ومالكم ضرقين وجاكم؟ علاش ضرقوا وجاكم؟ النهار الاول بينتو وجاكم وقلتو فلانه دارت ليها فلات ليها صنعات ليها دركات ليها دقدقاتها، ما خلاو كابلي، ما خلاو مدلك، ما خلاو باش ما ضربها بالقراعي، ضربها بهذا هذا، وحنا شاهدين وحنا هذا. النهار اللي وقفوا على الشهود دركتو وجهكم، واليوم دابا نتوما في المحكمة علاش مدركين وجهكم؟ ما ندركش وجهي، نوقف قدام القاضي. سعادة القايد هي هاد السيدة تنعطي ايمين الحلوف بان هاد الحقيقة كاينه. غنعطي ايمين بان هاد السيدات كانوا تيتعداو على الدريه، توقف عليها على la piscine تضحكوا تقادو عاد يدخلوا ولادها يعوموا، ولا ما غسلاتش la piscine تاكلها في عظامها. نقول الحقيقة داكشي اللي قلتو نهار الاول، هادشي سمعناه نهار الاول، ولاش اليوم جايين حشمانين ومدرقين وجهكم؟ لا ما ندركش وجهي. حتى تحطت عليكم الزرواطه ديال الفلوس عاد جايين وزيدين تدرك الوجه. هادي لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. حيانا حنا المغاربة، الله يهدينا، الله يهدينا، الله يهدينا على بعض، الله يهدينا. راه حنا كاع ولاد 9 شهور. علاش على بنادم لعبه تلعبوا به؟ لا ماشي بنادم لعبه، حشومه. إيه واش غنقول لك، لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. الله يستر، الله يستر. بنادم النهار الاول ما قاد على شيء ما يهدرش، ما يقولش ما ما ما, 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 ما لا شت ولا ما شت. صافي كنتو نتوما ديك الساعة الا جيت في الحقيقة كان عليكم النهار اللي شتو تتكرفص وتجري عليها في الدروج وتكركبها مع الدروج وتسبها وتعايرها، واخا تقول لكم انا كونورا ولا راجلي كونونير ولا اسمع ولا انايا فلانه، ما نقولش، ما نقول والو، ندخل سوق راسي صافي. سبق لمين ترتاح، اولا ملي بقات فيكم قدموا بها شكاية. هاد السيدة ها تدير هاد البنت تدير وتتقول لها انا رانا راجلي كونونير وانا محققة وانا هادي وانا هادي، ودي لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. وصافي الله يهدينا وصافي. لا مزيانه هذه التربية، يعني تيترباو بنادم يتربى باش مرة اخرى بغيت نشهد بغيت نشهد، ما بغيت نشهد ما نشهدش، ما نقولهاش، ما نخرجهاش من فمي. صافي هادشي اللي كاين. إيه ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم. وما تنساوناش في ال commentaire، الله يجازيكم بخير احبابي. ولا اله الا الله محمد رسول الله.